Bon، السلام عليكم خوتي في قناة جديدة من قناة فحول خوتي، سميتها فحول for fun، واتمنى اني حنسميها هكا لانه دركا في الدقيقة ديال اللي نصور فيها في الفيديو ما لاباش واش حنسميها. هذه بداية سموها فحول for fun. المهم راح نبداو اليوم في فيديو، في محتوى جديد في هذه القناة خوتي. راح نسمى نديروه للمتعه، نديروه للتحديات، للامور اللي بعيدة عن ال gaming شوية خوتي. تقدروا تخلطوها بال gaming وشوية نبعدوها شوية على ال gaming، لان القناة الاولى تاع فحول راح نخصصها لل gaming فقط خوتي. نعود نلعب فيها العاب Free Fire، PUBG Mobile وهاد الالعاب خوتي. وال PC تاعي ما قدرتش نلعب الالعاب الكبيرة، طلبتوا مني صح نلعب فيها العاب كبار بصح ما نقدرش نلعب. المهم خوتي، القناة هذه مانيش راح نقول عليها لحتى واحد، ما في القناة الاخرى ما في الانستغرام، ماني حنخبر حتى واحد. يعني نحط فيها فيديوهات نكثر فيها، وان شاء الله يعني 2024 تكون يعني بداية جديدة في محتوى جديد كيما هكا خوتي. المهم الحين اليوم راني في تيك توك الجزائري، الضحك الجزائري خوتي، اي حاجة متعلقه بالجزائر حنا بيناتنا فينا منا بعد في وسط بعضنا رايحين نبداو نتفرجوا. قال لك كي تكون تهضر في التليفون قدام داركم. بالك بالك ان شاء الله، قلت لك ان شاء الله. خوتي بلادي صح كاينه منها، سما الواحد سما يخاف surtout كي يكون مع دارهم ولا تعيط لك شو تعيط انا تفضح في روحك. عيط لك صاحبك ولا ما كنت عيط لك هي، روح سيدي ماليش ما عنديش انا الحمد لله، خدمة صلاة ورياضة قالها الاخر. شغل تخاف كش ما تهدر ولا كش ما يقول لك لازم تطلب تحكي له هضره ولا تهضر له هضره زعما قوية زعما. رجال تاع اخر الزمن هذا ما يبقى غير تزاحمونا عند الكوافيرات. انت مالك غير سكتي، راكي دايرة خمار parce que شعرك مكشرت كاع على بالنا بها. حاجة دايرة تاع بالسطر، راكم تشوف شعري تبات تنوم فيه. لا باينة باينة على حسب l'échantillon راكي مخرجاتها كيما هكا. كلاش يا وديعة يا وديعة. لا courage. خوتي الضحكة هذه عالمية خوتي، والله عالمية، وما نقدرش نحكم روحي سما زعما راني حنحاول في الفيديو ده ما نضحكش خوتي، نقول لكم نحاول ما نضحكش معاكم زعما كأول فيديو نحاول ما نضحكش خوتي. اذا ضحكت شرطوا مني حاجة في التعليقات ونديرها في شكل فيديو short هكا خوتي. هاي راح نبداو من درك، malgré والله الضحكة الاسطورية دي ما نقدرش نحكم روحي، بصح روح سيدي معليش. لا courage دوك تغني درك. courage. ايوا صح صح. صح صح. لا courage دوك تغني درك. ايوا صح صح صح. خذ يا والله هشام، اقسم بالله يعني اللي ما يضحكش في هاد ماكش عبد، والله ماك عبد، لكن هادي ما تضحكش نحير فيكم، ما نحير فيكم خوتي. بس على طول على طول ينام، مجرد ما يلمس مخدة مارلين ينام على طول لأنه تجيب الراحة. بسم الله، شوف إذا قومته شوف بس على طول. خوتي والله فيديوهات اللي كنتفرج فيهم الخطرة هذه قويين والله قويين خوتي. يا فرحانة شنو هذا؟ فرحة ماتت. شنو حكموا؟ إذا ما ضحكت راح تتعالج. أنا ما ضحكتش. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يجوزني خواتكم. اهدنا الصراط المستقيم. خوتي. خوتي، والله امور الدين يعني والله ما يضحكوا، اسمحوا لي بصح امور الدين ما يضحكوش. زعما شغل كي حنا نقولوا امين، لانه في سورة الفاتحة لازم نقولوا امين في الاخر. قال الله يجوزني اخواتكم، قالوا امين. خوتي امور الدين والله ما يضحكوا. كل ما نتفكر هاد السلام الفيديو. عليكم. السلام عليكم. نوض تقعد. شكون انت؟ الجواد معاك. انت قاعد. عطيني la carte. مانيش هازها. كي سميتك؟ خربشونا نور الدين. كي سميتك؟ خربشونا نور الدين. انت ومن راك نور الدين؟ راني انا و اعوذ بالله من قلت انا. شكون هذا اعوذ بالله من قلت انا؟ راني انا واعوذ بالله من قلت انا. واش راك دير هنا؟ انا فاجي مقصر. كيفاش تفاجي؟ تفاجي هنا؟ واه. منطقة ممنوعة هذه على بالك؟ ممنوعة. واه. Normal. نوض سي فرخشونا نور الدين، نوض معانا نوض. ما نوض. ها؟ ما نوض. راه عندنا امر. امر. وراك في منطقة ممنوعة. واش لقيت عندي باش نوض؟ ها؟ واش لقيت عندي باش نوض؟ نوض باش نفتشوك عاد نشوفوا الا لقينا عندك. ما تفتشنيش. رانا باغيين نمشطو المنطقة، عباك لقاو شي حاجة نتاعك. نتاعي. نتاعك، تحمل المسؤولية. نتحمل المسؤولية. قاد على هضرتك. زعما كاع واش باغي تلقى في هذه المنطقة؟ جايني غير انا؟ عباك بالكم الاخر ما كانش يستنى فيه، يقول له هكا بالكم، قال له هيا كيف ما استحكش مع الشعب هذا، فهمني برك. كمل كمل. كل لقاو شي حاجة. واش هاد الحاجة كاع؟ راك طرشها في الحبس. واش هي كاع؟ واش باغي تلقى فيها؟ اللي لقيناها تسمى نتاعك. لقاو المخدرات تسماو تاوعك. نتاوعي واه. ياك. واه. تسمى انت راسك عاصي. لا، فوت العسكر. فوت العسكر. واه. ايوا نوض معانا. ما نمشيش. تقعد. ما تقعدش تضرب. تقعد انا تضرب نقول. العقلية. تقعد. ما نتقعدش. عطينا وجه الميعاد. مصلحة نهضر ما معاك. عنديش وجه الميعاد. ما نعرفكش. ما نوضش. ما تمشيش. ما عندي والو. نوض تقعد. ما عندي والو. تقعد. ما عندي والو. تقعد. والبنات عندي 5 سنين نعرفها بصح ما نديرش فيها confiance. الرجال زوج ما يعرفوش بعضهم. صح. كاينة خوتي، دي عبارة على البنات. بنات، حنا خوتي هكا لا غالب. انا خوتي هكا ما نعرفش واحد، هكا تكون مع صاحبك ماشيين زعما تلقاه هو يعرف واحد وانت ما تعرفوش، تسلم عليه ولي صاحبك المرة الجاية سوي تلاقاو تقصروا normal. البنات تلقاها صاحبتها 50 سنة تعرفها وتتوسوس منها. اختراع يهدد انجازات اليابان. خلاف. الشعب ذكي وبعد ذكي. اللي يكون يصرى مشكل بين الام تاعك والزوجة، كيفاش راح تكون ردة الفعل تاعك؟ كيفاش زعما؟ ها نسلك ما بيناتهم ونقول لهم لا خاطش كاينين الشواطين وكاع، كاين الانس و كيف يقولوا لها نسيتها والجن. ايه انت يا ما يتضربوا تحصل في الجنون. انا بك نسلك برك ما بينات، مع ما نوقف مع المراة تاعي ولا ودي مع يما في الزوج نسلك ما بيناتهم، هو نسلك برك. اسبابكم انتم ودي غير الخلاط برك، ديروا على الشعب وتسمعوا كيما نقول لك ودي غير للناس وفلانه وفلان ومرت فلان، لا غالب ما ديروا. نفترضوا انت مع الاول قلت ان تقعدهم وتهدر معاهم. وش راك حتهدر معاهم؟ نفترضوا انه هاي لك الام تاعك والزوجة، اعطيهم خيطه. بصح انا اختي célibataire، انا نسلك.